عبود، يعني كنت دارك في حاجة كده. صراحة أنت نعم الرجولة والمواقف والأخوة وكل حاجة، وحاسة أنا بمر بمحنة وصراحة محتاج 4000 ريال. محنة ايه؟ دار اشتري ايفون الجديد. انت فعلا في محنة. اطلع بره، مفيش فلوس. عندك مشكلة في التأثير على الآخرين؟ مش عارف تقنعهم باللي انت عاوزه؟ حلك عندنا. أنا اديت الشركة دي 5 سنين من عمري، يعني فيهم بذلت الغالي والنفيس، فأنا شايف إنه يعني جا الوقت إنه أقدر أطلب فيه ترقية وزيادة في المرتب. ترقية وزيادة في المرتب؟ يا ابني أنا كنت بفكر أفصلك. اتفضل روح على مكتبك. عندك مشكلة في التعامل مع مديرك؟ حاسس بالاضطهاد وإنك تستحق أكتر؟ حلك عندنا. الكمانجاتي المحمول رفيقك في المواقف الصعبة. عبود، أنا بمر بموقف صعب شديد ويعني أنت عارف أنت زي أخوي يعني، وعمري ما كنت في أي موقف إلا ولقيتك واقف وراي. فأنا صراحة محتاج 4000 ريال عشان أشتري آيفون الجديد. خد كل فلوسي يا عزام. خد الساعة بتاعتي بيعها واشتري اللي انت عايزه يا عزام. الكمانجاتي المحمول سرعة في الأداء وإبهار في الإنجاز. أنا في الشركة دي لي 5 سنين. في ال5 سنين ديل بذلت فيهم الغالي والنفيس، فعشان كده أنا جاي وحاسس إنه ده وقتي إنه نطلب فيه ترقية وزيادة في الراتب. عزام أنت أحسن موظف عندي في الشركة دي. أنا مش بس هديلك ترقية، أنا هديلك ترقية وزيادة في الراتب اللي أنت عايزها. الكمانجاتي المحمول قول أي كلام وسيب الباقي عليه. التطبيق متوفر في جميع المتاجر الإلكترونية، حمله الآن. دار القروش بتاعت الدعاية. ما تروح تسأل المنتج. ما سابلكيش حاجة تحت الحساب؟ صحيح. قبل أن تشكك في فعالية منتج كهذا، تذكر أولاً كم مرة نجحت الموسيقى التصويرية في إسالة دموعك، كم مرة جعلتك تتسمر في مقعدك من التوتر والترقب، كم مرة أدخلتك لقلب المشهد، وكم مرة ساهمت في تحويل مشاهد عادية إلى أخرى أكثر إمتاعاً وقبولاً. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الموسيقى التصويرية. منذ البداية كانت الموسيقى حليفاً قوياً لصناع الأفلام. في عصر السينما الصامتة الذي امتد لعقدين، استعان المنتجون بأشهر مؤلفي الموسيقى وأمهر العازفين في العروض الحية للأفلام، لكن هذه المقطوعات لم يكن لها أي علاقة بمضمون المشاهد، إنما كانت تستخدم بشكل عملي لحجب صخب أجهزة العرض. ومع الوقت تطور التعاون ليبدأ المنتجون والموزعون في اختيار مقطوعات موسيقية مختلفة، واحدة ذات إيقاع سريع تلائم مشاهد المطاردات، وأخرى تناسب المشاهد المضحكة، وثالثة للانتصار، وهكذا. كان فيلم Birth of a Nation الذي أنتج عام 1915 أول عمل تؤلف له موسيقى تصويرية خاصة، وكانت مزيجاً من موسيقى أصلية للمؤلف جوزيف كارل وأخرى مقتبسة. أما أول موسيقى تصويرية مؤلفة بالكامل لفيلم سينمائي فقد جاءت مع بداية عصر السينما الناطقة، وكان ذلك في فيلم كينغ كونغ، حيث كانت الموسيقى من تأليف ماكس تينر. أصبح للموسيقى التصويرية وأغاني شريط الصوت عشاق ومعجبون يحللون اختيارات وودي آلن لموسيقى الجاز والبلوز، ويتوقفون عندما يختاروا كوينتين تارنتينو وإدغار ريت من أغاني يمكن أن تتوافق مع مشاهد أفلامهم ويمكن أن تتنافر معها أحياناً. وينبهرون بقدرة ترنس مالك على تقديم موسيقى مثيرة للتأمل مثل التي قدمها في فيلم The Tree of Life.
مع مرور الوقت أصبح لكل مخرج طريقته ومزاجه في اختيار موسيقى أفلامه. فرأينا ستانلي كوبريك في فيلمه الأشهر 2001 A Space Odyssey يلجأ إلى مقطوعات من مؤلفات ريتشارد ستراوس ليعطي عمله طعماً فريداً. وشاهدنا كيف لجأ هيتشكوك إلى موسيقى برنارد هيرمان ليدغدغ مشاعر الجمهور. يتطلب الأمر كثيراً من الشجاعة لكي تخرج فيلماً صامتاً بالأبيض والأسود في عصر الألوان المبهرة والأصوات الصاخبة. لكن المخرج الفرنسي ميشيل أزنافيسيوس فعلها عام 2011 في فيلم The Artist، وهو عمل كانت بطولته المطلقة للموسيقى التصويرية. يحكي الفيلم قصة نجم في أواخر أيام السينما الصامتة وبدايات ظهور الصوت، حيث تقوم الموسيقى التصويرية بنقل مشاعر الأبطال وتحولاتهم دون أن ينطقوا بكلمة، مقدما تحية خاصة لأبرز الأيقونات الموسيقية وقتها أمثال ماكس تاينر، فرانز واكسمان وبرنارد هيرمان. في هذا المشهد نحن في العام 1927 حيث العرض الافتتاحي لفيلم صامت، لنشاهد الطقوس السائدة وقتها، عزف الأوركسترا بشكل حي في قاعة السينما، اختيار الموسيقى المناسبة للمشهد وتفاعل الجمهور معها. حقق الفيلم نجاحاً جماهيرياً ونقدياً، وحاز على 5 جوائز أوسكار في عام 2012، من بينها أفضل موسيقى تصويرية أصلية للودوفيك بوخس. في فيلم سينما باراديزو للمخرج الإيطالي جيوسيبي تورناتوري، تمكن الموسيقار إنيو موريكوني من صنع بصمة خالدة في تاريخ الموسيقى التصويرية. ورغم أنه لم يفز بأوسكار عن عمله كما كان متوقعاً، إلا أن شعبية موسيقى العمل كانت أكبر من أي جائزة. لم تكن جائزة الأوسكار منصفة بحق موريكوني، فبرغم أعماله الكثيرة التي تجاوزت 200 والتي أصبح بعضها جزءاً من وجدان الملايين حول العالم، إلا أنه لم يحصل على أي جائزة حتى عام 2016 حين فاز بها عن فيلم تارنتينو The Hateful Eight. تجربة مميزة أخرى نجدها في فيلم أميلي للمخرج جان بيير جوني، والذي أنتج عام 2001. كان من المفترض أن يؤلف موسيقى الفيلم الإنجليزي مايكل نيمان، لكن الصدفة شاءت أن يستمع المخرج لموسيقى يان تيرسين عندما أقله أحد العاملين في سيارته. انبهر المخرج بما سمعه فاشترى جميع أسطوانات تيرسين وتواصل معه لعمل موسيقى الفيلم. اختار جوني 10 مقطوعات من مؤلفات سابقة له رآها ملائمة لروح العمل،
بالإضافة إلى مقطوعات مؤلفة خصيصاً للفيلم. كان من بينها The Waltz of Amelie أو رقصة إيميلي، التي سجلت باستخدام آلة الأكورديون بشكل يأخذك إلى باريس مهد قصة الفيلم بمجرد سماعها، واختير لها قالب الفالز الإيقاعي لارتباطه بمشاعر السعادة والبهجة بشكل يجعلها لا تفارق وجدانك أبداً. المينيماليزم حركة فنية ظهرت في أوروبا عقب الحرب العالمية الثانية، تعتمد على البساطة والاستغناء عن كل ما هو زائد أو غير ضروري سواء في الحياة العادية اليومية أو في مختلف الفنون وأبرزها الموسيقى. تأثر الكثير من مؤلفي الموسيقى بهذا الاتجاه رفضاً للتعقيد وبحثاً عن الروحانية، لنرى في مقطوعاتهم الموسيقية جملاً لحنية تكرر بلا نهاية، فضلاً عن أصوات ثانوية في الخلفية قد تكون مقاطع قصيرة من محادثات أو أصوات طبيعية كضجيج الشوارع وضحكات الأطفال وصوت المطر. كان المخرج الروسي أندري تاركوفسكي من أبرز من استعانوا بهذا النوع من الموسيقى بعد أن قابل الموسيقي العظيم إدوارد أرتيماف عام 1968 واستمع لبعض ما ألفه من موسيقى إلكترونية، فشعر أنها تسمو عما هو بشري على حد تعبيره، وقرر أنه يحتاج لموسيقى مشابهة في فيلمه سولاريس الذي أخرجه عام 1972. كانت مقطوعات أرتيماف البسيطة هي التجسيد الأمثل للغة تاركوفسكي السينمائية، ولذلك طلب الأخير من أرتيماف أن ينتج تصميماً صوتياً لأفلامه يناسب غموضها وفرديتها بدلاً من الموسيقى التصويرية المعتادة، وهو ما ظهر في فيلمي The Mirror عام 1975 وستوكر عام 1979. ليشتهر هذا الاتجاه لاحقاً في أفلام شهيرة مثل The Piano عام 1993، American Beauty عام 1999 و The Hours عام 2002. لفترة طويلة ظلت الأفلام العربية معتمدة على الموسيقى العالمية التي يتم اختيار مقطوعات منها لتتناسب مع أحداث الفيلم، باستثناء الأفلام الغنائية التي كانت تكرر أحياناً مقدمات الأغاني في تتر البداية، لكن مع ذلك كانت تعتمد على الموسيقى العالمية في التعليق على المشاهد. وعشان نبطل حجة أي حد بيتهمني باحتكار الكلام، أنا قررت أن نتشارك في لعبة لطيفة لاختبار الثقافة السينمائية والموسيقية. انت صار لك 20 ساعة تتكلم وتقول بتختصر الكلام؟ حرام عليك يا زلمه، ما صارلوش 10 دقائق بنتكلم الراجل. اقول فين اللعبة؟ اللعبة ببساطة هشغل لكم موسيقى تصويرية عالمية وانتوا تحاولوا تفتكروا سمعتوها في أي فيلم عربي، اتفقنا؟ يلا نسمع. دي موسيقى لتتر مسلسل إذاعي بريطاني بعنوان Unknown Address، استخدمت في أفلام عربي كتير. حد فيكم يفتكر لي منها اسم؟ انت تفكر شنو؟ Unknown Address بالانجليزي، انت عربي يلا تمشي حالك. اعتقد من فيلم ابن حميدو. الله عليك يا عم ماضي، تستحق لقب المؤرخ السينمائي الهاوي. تعالوا نشوف.
خلاص يا مولانا، خش على اللي بعده. سمعتها في برشا أفلام أبيض وأسود من إنتاج الستينات. سمعتها كثير في أغلب الأفلام في السبعينات الخفيفة، بس بديش أقول التافهة. بالضبط، مع أنه في الأصل مأخوذ من أغنية شعبية إسبانية حظيت بشعبية كبيرة في المكسيك أثناء الثورة المكسيكية، وأخذها الموسيقار الكندي بيرسي فيث وعمل لها توزيع رائع واداله اسم The Mexican Cockroach. هنلاقي المزيكا دي كمان موجودة في فيلم حلوة وشقية من إنتاج سنة 68. هنلاقيها هنا برضو في فيلم البنات والمرسيدس من إنتاج سنة 73. حبيبي انت لو تبي افضل مثال للموسيقى تكسر الدنيا خذها مني، موسيقى جيمس بوند الشهيرة. هلكوها استخدام. هنلاقيها مثلا في فيلم عودة أخطر رجل في العالم. ننقل لموضوع تاني عشان ما نظلمش الموسيقى التصويرية العربية، عشان بعد المرحلة دي حصلت انطلاقة حقيقية على يد جيل من الرواد استفادوا من الموسيقى العالمية وأضافوا بصمة خاصة استفاد الفيلم العربي منها. أنا من عشاق أندريا رايدر. يا يبا المفروض نتكلم عن العرب مو بالاجانب. يا ابني كفاية اندفاع، الله يهديك. صحيح أندريا رايدر نشأ في اليونان وهو صغير، لكنه تمصر وتشرق وتعرب وعاش معظم حياته في مصر وتحصل على جنسيتها واعتنق الإسلام. وكيف سمع شيخ الطريقة الخليلية ينشد في أبيات بحث صريح تأثر بها، واللي يسمع الموسيقى متاعه في دعاء الكروان يعرف أن الرجل هذا عنده فضل كبير على الموسيقى التصويرية واللي قدمها في 61 فيلم. خاطر بتاعتك دخلوا بالنار يا جماعة. ارجع النار. هذا مو الجراج. صوتك ما يطلع. الجراج. طيب وين علي إسماعيل؟ يا سلام، علي إسماعيل قدم أكتر من 250 عمل روائي مميز، من أجملهم الأرض، الأيدي الناعمة، قصر الشوق، ومراتي مدير عام. لكن أنا هسمعكم دلوقتي مقطع من شغله في فيلم الاختيار ليوسف شاهين. يا ريت نسمع مقتطف يعبر على خدمة الجيل الجديد من الموسيقى اللي كان قدمها خالد مزنر في فيلم هلا لوين لزوجته المخرجة نادين لبكي، واللي تحصل بها على جائزة أفضل موسيقى في مهرجان ستوكهولم، وتحديداً من مشهد المقابر. خلينا نسمع. للأسف وقتنا خلص. حرام عليك يا رجل، حرام عليك، الموضوع ما ينفعش فيه الاختصار. كان بودي أطول، لكن أحب أطالب حضراتكم بشراء سيديهات فيها مختارات للمؤلفين العظماء اللي اتكلمنا عنهم النهاردة، بحيث تاخدوا فرصة إن أنتوا تستمتعوا بالموسيقى دي ونعمل لكم جلسات نتناقش فيها. جلسات ثانية نتناقش فيها. انتوا لحين ما عرفتوا؟ يبي فلوسكم، لا ملتقيات ولا خرابيط، ما عرفتونا مثلي. حاجة طبيعية، لأنه هذا محل مش وزارة الثقافة، كان من المفروض تشكروا على الفكرة متاعه. I'm a music producer based out of London and have been doing this for too long. You have a remarkable history of producing Grammy-winning albums. But in 2012, you started to work with Hans Zimmer. I was playing guitar at a show with a bunch of friends, and Hans, who I'd met many years ago, was in the audience, and he came up to me afterwards, and we talked about this, that, and the other, and he said, we should work together. And I went, yeah, okay, we'll work together, whatever, you know, not believing anything would happen. And a few months later, he called me, and to concertina, at this point, he said, I want you to mix the movie I'm working on, which is called The Dark Knight Rises, Batman movie. And my response was, well, I'm confident in my ignorance. I had no idea what that meant. He flew a guy over to work with me for a couple of weeks to explain how they work, and
needless to say, I thought I understood completely. Got out to Los Angeles and made a complete fool of myself because I didn't really get the plot, messed up what I was doing. And it seems to me, basically, it's sort of the opposite, because when you're mixing for a movie, the lead vocal is the dialogue. It's not part of the music. So the music is serving the dialogue in the same way the music's serving the lead voice, you know, the lead singer on a record. But I don't have control over the dialogue. I do have control over the singer when I'm making a record. So I had to rethink, and then I understood from all the information I'd received that it's a supporting act. The music supports the dialogue instead of being a sort of intrinsic thing like a record. So understand, I knew nothing about working in movies, and on day 2 when I was in Los Angeles, it was decided we'd all go to Chris Nolan's house for a screening. And so we tumble into the car, we go to Chris Nolan's house and we watch the movie, and I'm the new boy. Everyone else is an old hand, you know, they've all seen it, done it, and I know nothing. And there I am in the director's house watching the movie, and then we sit outside, you know, on his patio after watching the movie, drinking tea or whatever it might be. And Chris says, so what did anyone think? And he looked at me. First person he said, what do you think? Got any thoughts? And like an idiot, I had a thought, you know. I shouldn't have had a thought. I should have said it was all wonderful, but I didn't. I said, yeah, I've got a thought. That moment where Michael Caine arrives the first time you see him, why don't you drop the music out there? And it was like I'd said, it was just the worst thing. I don't know why, but he looked at me like I was completely mad, turned away and carried on talking to someone else. So that was a lesson learned, you know. There is some directors don't like to add music to their films. So what do you think about that? For some reason, we were working in I think it was because Ron Howard was in New York, and Hans decided we'd all move to New York to start the score, and he wanted me there. And I thought I would watch the movie as it was then, without music, which I have to say I'd never done before. Because whenever I'd watch movies, it was always to listen to the music, so there was always music in. And I thought, as an experiment, I'll just mute the music, listen to it with voice, dialogue and sound effects. And I was shocked, absolutely shocked at how incomplete the movie was. You could move emotions. I understood that, but I didn't understand that without it, the movie was basically dry. Having said that, there are movies that have no music, but in a way that's the point. They're drier because they have no music. They're like the sort of emotional content of those movies is very different. أحياناً تقوم الموسيقى التصويرية في الأفلام بدور عادي، فتكون كالإضاءة والديكور بشكل لا ينتبه إليه إلا المتخصصون، وأحياناً تكون شريكة في البطولة، بل وأحياناً تكون هي البطل، فلا نتذكر من الفيلم غير موسيقاه. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.